اولاد المحشي بقى اللي كنت ده البصل اللي بيبقى تحت كده. شوفوا الحلاوه، شوفوا، بسم الله. بقى ايه، شغالين الغساله سامعينها. هنعمل ايه؟ نجيب البصلايه الحلوه دي نعملها كده، وهنعمل شويه محشي تفحه. نجيب البصلايه كده ننعمها. بسم الله الرحمن الرحيم. خلصت ازاي يا ولاد؟ اقول لكم بقى ايه، نعمل حله صغيره كده. بصوا بقى، لو عملتوا الحركه دي في بتاع المحشي طلع شويه محشي جميل قوي. هناخد بس حته صغيره كده اهو، وده هنعمل بها ايه، الطماطم. ده هي بس ايه صغيره كده قد كده بس. ماشي، هنجيب ايه، معلقه كمون اهو، مع معلقه فلفل اسود، وشويه ملح. وتدعكي بقى ايه كل ده، وتسيبيها شويه تكون انت عملت ايه بقى، الصلصه بتاعت الطماطم. سيبها بس شويه كده بس. هناخد بقى دي كده اهي حموزه. هناخد بقى البصلايه دي كده وبينا على ايه، على ايه، على ايه اللي خلاني اعيط ده؟ ايوه، بصل يعيط على البوتاجاز كده. جبنا البصلايه حطيناها بس كده على النار لحد ما ايه، ما تدبل شويه. بعد بقى ما تدبل هنجيب ايه، فصين توم كده اللي احنا مخزنينهم، تاخد بس ايه ريحه كده. نحط بقى الطماطم بتاعتنا، نسيبها ايه بقى تتسبك كده. نحط لها شويه البهارات، هنحط شويه فلفل، ونجيب شويه كمون اهي، وشويه ملح بس. هنسيبهم بقى ايه مع بعض كده. هوريكم بقى اسمها دي، اسمها التخديعه بتاعت المحشي. بقى يا ولاد التخديعه بتاعت المحشي جميله ازاي. شوفوا بقى البصلايه بقى اللي احنا ايه دبلناها بتوم وبتاع ده، ببصل بكمون وملح. هنحطها فين، فوق الرز. جبنا الرز اهو وغسلناه، وهتاخد بقى شويه ايه، تقلبوهم كده مع الرز اهو. اعملوا لنا لايك واشتراك يا ولاد في القناه عشان تكبر. وبعدين تجيبي بقى ايه التخديعه بتاعت المحشي كده اهو، طبعا فيها التوابل بتاعتها وكل حاجه. تقلبي كده خلاص اهو، حاجه كده تفحه تونه. هنجيب بقى ايه الخضره بتاعتنا. شايفين الخضره اللي احنا مخزنينها مع بعض وكده مشكله، ولا في لخبطه ولا في اي حاجه. شوفوا بقى ايه خضره ازاي، شوفوا خضره ازاي. بتلجها كده اهو، تحطها كده اهو، فيها كل حاجه، فيها الشبت والبقدونس كل حاجه. هتحط على قد ايه حموزه، على قد طلبك، وتعمل الباقي تقفلي برده كده اهو بالاستك وخلاص. بس كده قلبنا بقى الخضره اهي. نجيب الحله بتاعتنا التفحه دي مكان الصلصه. هنحط بقى ايه بصل كده اهو، فلفله اهو، وتحشي بس كده. طبعا الورق ده كان متخزن يعني ماهوش طازه. هنحشي بقى ايه المحشي بتاعنا. نجيب كده واحده زقنانه كده. انا بعرف الف يا ولاد اهو، بس انا بحب ايه اللفه اللي انتوا عارفينها. شوفوا جميله ازاي، زقنن وحلو ازاي اهي. وحطينا ايه بصل وفلفله في الحله اهو. ورقه صغيره اهي وجميله اهي. نعمل كده اهو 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 اهي. مال جميله عشان تعرف ان انا بعرف الف. ماشي، نجيب ورقه كمان اهي اهو
اللفه دي بقى اللي انا بحبها بقى اهو. نعمله ايه؟ سامعاكم؟ قرطاس اهي، لفه القرطاس يا ولاد اهي، جميله ومقفوله من هنا ومن هنا، حلوه اهو. احلى لفه بقى انا بلفها يا ولاد اهي، لفه القرطاس اهي، انا عارفه انتوا بتحبوها اهي. تجيبي كده اهو تعملوا قرطاس كده اهو، قرطاس اهو، قرطاس اهو اهو، حاجه تفحى اهي اهي. اعلمكم كمان لفه القرطاس اهي. اللفه دي بتاعتي باسمي، انا مسجلاها في الشهر العقاري اهو، مش هتلاقوها عند اي حد ولا هتلاقوها في اي قناه، انا بس. اهي اهي. محشي ده ولا مش محشي؟ طب انتوا تعرفوا بقى ان في ستات بتجيب ورق الكرنب ده تقطعه وتعمل خلطة المحشي عادي وما بتحشيهوش، يعني بتلخبط الورق مع الخلطة دي وتعبيهم في قلب الحلة وتطبخ وكله. يعني هو هينزل سليم؟ مش هينزل سليم. يعني احمد ربنا اساسا ان انا بعمله ايه، اللفة بتاعت القرطاس دي، احنا احسن من غيرنا اهو. اتعلموا بقى، اتعلموا وادعوا لي. الحله بتاعت المحشي خلصت اهي يا ولاد اهي، جميله اهي. لسه هنعمل حله تانية ماشي. هنولع بس على ده عشان لو حد عاوز يتغدى. وتحط بقى ايه الدمعه بتاعتك كده اهو، بسم الله الرحمن الرحيم. حطها بقى على النار، حطيناها على النار اهي. هنسيبها بقى تغلي كده، من ساعه اول ما تغلي هنوطي عليها اهي، بس كده. شايفين يا ولاد المحشي؟ ايه رايكم؟ حاجه كده جميله. حط كده شويه ايه لحمه فوق كده، نديله بس 5 دقايق كده كمان. ايه رايكم؟ بيخلي الاكتئاب يروح. اللي بيعمل كده في المحشي نجيب كده شويه حته سمنه بلدي اهو، حته السمنه بلدي زي دي كده. بنقدح بقى على المحشي الجميل ده. عايزين ناخد بس رزايه كده اهو، نحطها في قلب دي كده. بصوا انا بعمل الحركه دي في المحشي. شوفوا بقى الحركه دي بقى، تعملي كده بقى، يا سلام يا سلام، بس كده احلى حركه تعمليها للمحشي. ودي اللي فيها حبايه لحقتها، هعملها لك دلوقتي قبل ما تخلص. ايه رايكم بجمال؟ شوفوا البصل والحاجه الحلوه، حله جميله ازاي. تعرفي المحشي الحلو منين؟ من الحله. تعالوا ايه حموزي، حموزي تعالوا يلا محشي، تعالوا ده تحفه. ليه؟ تعالى بس دوق كده، ده زبده. يا لهوي على الجمال، خطير. حته اللحمه دي كده اهو، البصل كده اهو، والمحشي يتاكل كده اهو، بسم الله. حلو قوي.